عبن ما عندي قلب علا يعرفونك هلي ورشيت ماي على الدم. أصعب صراعات الجسم من تضحك وتتألم. أو همزين مو ذوق البشر، أمنيته ذوق أنك كنت بس خفت لا أسمم. أو حربك الباطل يبست وين الخضار بعمري. ولك ولا تقول حب روحه وشرد، لا تختبرني بصبري. أنا جيتك ودم من قصتي للشارب الدم يجري. أو لو شارد أنا من الحرب ما جيت دم بقصتي، لا جيت دم بظهري. وآية المخرب رسومي خيب عايش على الله وضحكتك، والله إذا ما تبتسم ما كان يكمل يوم. آية المخرب رسومي ولك عايش على الله وضحكتك، والله إذا ما تبتسم ما كان يكمل يوم. الروح كنت مالي خلق واقعد واصفط لك حكي، وهذا الحكي بذاك الوقت ما كنت صفطه هدومي. او طايح للفراق القبل ابقد ما يحب شي يفترق، ما كان شعره يفرقه. اي طايح للفراق القبل ابقد ما يحب شي يفترق، ما كان شعره يفرقه. خيب وضيق قميصه بفرقتي من يرفع ايده يشقه، وتضيق قميصه بفرقتك ما كان ضيق فرقه. ولك مشينا راسك بي ثقل، كل ما شفتنا ودنقت غير انت راس مدنقه. اقري زوانة على حبل المشنقه، اشتميت عطرك بس قلت جيت ونبست جفوفك. يا ابوي وتمنيت مرتين انعدم، ولا شعر حبل المشنقه مسوينا من نزلوفك. للبعيد وعيون ناقحنا بعد، كل من بدربه الوحد، لا تشوفني ولا اشوفك. وهسه تعايفني عجب هسه وبعد ما اعوفك. بس هو مو كل الذنب بي كان هم استاهل، والله بس هو مو كل الذنب بي كان هم استاهل. نسبح عكس جار النهر، ومو يا هو الاول يعتذر يا هو اللي من ينازل. او من كنا نقعد للصلح على السالفة المرة السنة نتعارك ونتزاعل، لان واحد على اخر شايل. القرزي الزعل يراد لعقل، عبالي بس وقت الزعل يراد واحد عاقل. او هنياله اللي عامل كذب ويقلب وما يشتري.